واش كان بغى يسلم ولا كان بغى يشوف ولادو ولا كان بغى يشوف الملك ديالو؟ انت فهمتي السؤال؟ فهمت السؤال. هو قال في التالي ديالو، قال امنت برب موسى، يعني هو بغى يسلم. Moroccan Scoop. محبي قناة Moroccan Scoop، مرحبا بكم. نصير مزراوي وزكريا ابو خلال كيختبروا المتابعين ديالهم باسئلة دينية في live رمضاني، واللي جاوب صحيح غادي يفوز بعمره. بغيتو تشوفوا الاسئله؟ نخليكم تشوفوا الفيديو وشكرا. واش كان بغى يسلم ولا كان بغى يشوف ولادو ولا كان بغى يشوف الملك ديالو؟ انت فهمتي السؤال؟ فهمت السؤال. هو قال في التالي ديالو، قال امنت برب موسى، يعني هو بغى يسلم. يعني ايش الجواب؟ بغى يسلم. هذاك هو الجواب ديالك؟ Oui ja. Weet je het zeker? Ja bro, ja ان شاء الله. ايوه يا اخذنا عمره ان شاء الله. اللي غادي ندير الوالد ديال العمرة ان شاء الله. عرفتي؟ الحمد لله. شكرا. شو انا والوالدة؟ ان شاء الله. الوالدة ان شاء الله. هذاك والله ذاك مسرور والله. الحمد لله رضات الوالدين. الله اكبر. رضا الله في رضا الوالدين. لا اله الا الله. عندنا هذا. والله thank you لوبو، thank you لوبو. صحة السي. سلامة. بارك الله فيك. السلام عليكم. السلام عليكم. سلامة ابو خلال، تهلا في راسك. شكرا لك على مشاهدتك للفيديو، نتمنى أن يكون قد نال إعجابك. نرجو منك الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد، كما يمكنك الضغط على زر like لدعمنا. نحن نقدر دعمك وتشجيعك، وسنواصل تقديم محتوى جديد ومميز. شكرا مرة أخرى.